يا هلا شباب، بنات، شلونكم؟ ان شاء الله يا رب تكونوا بخير. سلمي سلمي عليهم، سلمي. هلا. يابا، اليوم جينا المكان يخبل، راح نشوف لكم اياه، ان شاء الله تونسون ويانا. زين، فهذا المكان هو عبارة عن جبال موجودة بمدريد. تعالي تعالي، وقفي هنا، وقفي هنا، وقفي هنا، وقفي هنا. مكان يخبل، روعه، فد شي فد شي. مكانكم خالي، باردة ها؟ بارده، اي باردة، كلش باردة، كلش باردة، لانه اذا تشوفون وين الثلج؟ صح؟ ما اشوفه هناك. ورا هاي، ورا هاي هيجي، هاي كلها ثلج، صار كلها ثلوج هناك. زين، احنا اليوم اختارينا اليوم هذا لانه شمس، فعلى مود هاي الشمس ويا الثلج، تخيلوا المنظر شلون يخبل، انفلاقي. يلا خليكم ويا الفيديو. هذا البيت اللي هنا، انا احب اشوفكم الشغلات هيك يعني اللي ما مبينة كلش، فاحب اعتني بيها هاي الشغلات. شوف هذا البيت اللي هنا جوا ومشغل التدفئه مالته، هاي الدخان دا تطلع، ماكو يعني التدفئه مشغلها لانه كلش باردة، بحيث احنا قاعد نحكي برد برد مو طبيعي. بس راح نشوفكم هالمنطقة الجميله، كلش كلش حلوة. يلا خلينا نروح. وين نروح هسه؟ خلينا نروح نتمشى هيك لقدام. طبعا بعض الناس سفرات يجون هنا، كلها سفرات، ناس سفرات يجون. اليوم خاصة اليوم شمس يعني، فالعالم يعجبها انه تجي بالشمس بنص الثلج، مو صحيح؟ شو تقولين انت؟ يعني حيرة برد. لا شوف ماكو، اي عجبها. شوفوا هاي عالم. شنو رايك بالمناظر؟ صدق حلوة؟ طبعا الجبال اللي هناك شلون روعة روعة روعة. هاي الثلوج هناك، نريد نوصل هناك يم ذيك الغيوم، جو الغيوم بالضبط اكو ثلوج، كلها ثلوج. بعد احنا من جينا بالطريق، من جينا شفناها. اي. مو صحيح؟ اي، طبعا هي همينه مرتفعات قاعد نصعد، وهمينه باردة الدنيا. ايش راح نسوي؟ راح نروح هناك جوا، شو تقولين؟ يلا. ها ننزل نصعد؟ منا وين؟ يلا خلينا ننزل منا، ننزل منا؟ اكو صوت مي هناك، اكو صوت مي صح؟ مي و هاي حيوانات هيك. شايفه اذا طلعت لنا حيه هنا ايش قد حلو؟ عادي عادي، احب المغامرات. حلوة المغامرات، لا عندنا شكو جايين، هي مغامرات وحلوه وجمال وطبيعه ومدري شنو، خلينا نروح للجبال، مو صحيح؟ باهي سيارتهم شامريها هنا. اي نازلين هنا، بس ما طول اكو سيم هنا، يعني اكو هاي الغزلان. اي اكو. اكو غزلان مثل ما شفتيها بالطريق، شفتيها؟ اي، فالغزلان هنا اكو هواية كلش. خلينا نروح نشوف هناك، بلكي نوصل. باي البرد، كل ما ننزل جوا برد برد اكثر. ولي نقرب من الجبال. ايه اذا تقرب بالجبال بس راح نصير يم الوادي. ما اتصور احنا صاعدين، صاعدين راد لها وقت، شو تقولين؟ نشوف حسب صح؟ والله ما اعتقد انه ها ولك هذا الدرج نصعد، والله هذا الدرج. بس مشي احلى، اسرع يعني، ما ادري. لا هو اقول بالرجعه نرجع ما نصعد هاي، باي هاي صعده كلها. اي على الدرج. على الدرج احسن. اكو حيوانات مفترسة هنا، لا كذب كذب. واي الناس شلون هنا. شنو؟ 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 دا افكر ننزل بس هاي الباب. باب مسدودة، ساديها على مود هاي البقرة هناك خطية. هسه منين نروح؟ نطلع منه؟ يلا نجرب، بس نطلع لنا مصيادة. هسه يطلع لنا اسد منه. منا لو منا اكو طريقين. اكو طريقين اي والله، منا طريق ومنا طريق. بس منا احلى. منا انا مال السيارات صاير، عبالك مال السيارات مديوس. يلا خلينا نروح نجرب، نشوف شنو الاشجار بيها. الاشجار حلوه، هيك شغلات. بس باع هذا السياج معناها اكو اشياء هنا. تعاي تعاي. طلعت لنا. لا تخافين انت، لا تخافين، لا تخافين، ماشي، لا تخافين. يا نركض يا وطي والله. اي مال الحصن هنا اكو حصن، حصن صوت كلب. يلا كلب ولا غير شيء، شو تقولين؟ كلب ولا ذئب. الله، باعي هناك شو منظر حلو، اكو بيت هناك. قول لهم احنا تايهين. اما احنا تيهنا جينا هنا. شو قلتي لي؟ اي هذا درج، اي بس باب مسدوده. لا احنا نرجع من هناك صح؟ هسه حاليا اقتربنا للماء. هو تدرون بصراحه، خلينا نرجع الكاميرا علينا. بصراحه اللي خلانا ننزل منه هو المي، من سمعنا صوت المي وقلنا خلينا نروح على المي صح؟ هيك نريد نصعد يعني فوق. نريد نصعد فوق احنا، بس نزلنا على مود المي. اي اجواء احس هنا احلى. كلش احلى. اي صوت المي. يمكن راح نتغدى هنا، شو تقولين؟ والله نتغدى هنا. حلو مبين، صور صور هنا. هيات المي باعوا. شلون صوت حلو؟ اي صوت خبل، احنا جينا على الصوت. احنا جينا على الصوت. اي تعي باعي من هنا بعد احلى. ولي شلون الجو؟ شلون الجو؟ باردة باردة باردة. نصعد من هناك؟ باع المنظر هنا شلون الاشجار حلوة. صار عندك فضول شنو هذا الباب؟ هسه راح نستكشف شنو هذا الباب. نستكشف شنو هذا الباب. انا دا اشك بشيء، دا اشك انه هو بيت هذا من جوا. هو جوا صاير، دا اشك. بيت بهذا المكان؟ ما ادري. تعال شوف ايش قلت لك؟ هي المدخله مالتهم. قلت ايش بيت؟ شلون بيت مكانه حلو. وينه؟ على الجادة يمشي. اي سناجب اكو هنا كومه. راح تلقيه هنا بالاشجار. خطيه زعجناه هسه. مو صحيح؟ يلا يلا خلينا نلحق قبل ما تصير الدنيا ظلمه. خلي تصير ظلمه، ايش عندنا احنا؟ ولا ما صار ظلمه، هو اسد يطلع لنا منا. ذاك همين ناس. ذاك السنجاب. وينه؟ ذاك يتمشى. شجره. ما لحقت له. يمشي سريع. لك سنجاب؟ يلا خلينا نصعد، نريد نوصل فوق شويه. اقول فكرت فت فكره. نلعب لعبه؟ شنو هي؟ نلعب هاي شو اسمها؟ اكس دائره ما ادري جلقه ما ادري ايش يصيحوا. اكس او. اكس او اكس دائره. يلا امشي خلينا نروح. okay. خلينا نشوف لنا فد مكان. اول مره انت بحثي على فد شغلات تلعبين بيهن. كل واحد لازم ثلاث اشياء صح؟ اي. يلا خلينا ندور لنا. ماشي عاد، يلا توكلي انت دوري لك فد شيء ونرسم المربع هناك فوق. okay. يلا يلا دوري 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 حتى انا وراك. هاي كلها نلعب بيها، هاي كبيرة بس كبار احلى. اي كبار احلى والله، والله كبار احلى. لا لا كبار احلى صح. اخذي كبار، اخذي كبار. ايوه هذين اثنين. انت نفس النوعية غير هاي. هاي وحدة. هاي وحدة. وبعد بس وحدة. هاي وحدة. نزلتها مرة الاخ، نزلتها مرة الاخ. شوف هاي. ها؟ شوف هاي. شو يعني؟ ها هاي مال شو اسمه؟ انت تخشي علي. ماني اشمعنى ذنيش. هنا ما يبين هنا. مو مشكلة، مو مشكلة، بعدين تعرفون من الفايز. يلا انا اول واحد مو؟ زين شنو التحدي؟ شو نسوي؟ التحدي نركض منه؟ نركض؟ لو ركض إيه. واحد بس ينزل هاي النزله كلها يروح ركض ويرجع ركض. أنا راح أخسر. شو انا اخسر؟ شو يوم من مرة واحدة ترى. آه، هي من مرة واحدة. okay. زين؟ هذني شنو اللي تاخذ؟ هي ثلاثة مالاتك. اه. ايه؟ وانا مالاتي. تمام؟ نبدي؟ يلا. انا العكس. Yes, yes, yes. Yes, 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 yes. Yes, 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 yes. يلا اجيب الكاميرا، جيب الكاميرا يعني يلا باي. ها ثلاثة، شوفوا ها، واحد اثنين ثلاثة، يلا ركض. باي، هاي الركضة باعوها، نزلها نزلها، ما ادري شايفين ولا لا. الحد وين؟ العمود؟ ها؟ للعمود. للعمود ذاك، اي لحد هاي، لحد الشجرة هاي. زين خذ مكاني. لا مو العمود، العمود ذاك بعيد. إي، تقول لي لا لا، هاي الشجرة، هاي الشجرة، هاي الشجرة، لا لا تتعبين، هاي الشجرة. يلا توكلي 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 يلا ركض، يلا رجع ركض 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 ركض، صعدها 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 صعدها. لا لا، ها شنو شعورك هسه؟ ما ادري، جو هو ويا ركضتي. والصعده والصعدة هم. التعب بس بقى حتى تعرفون ايش قد برد يعني. يلا نغير ونروح نكمل نصعد فوق. بس أنا صعدت فوق. شنو صعد فوق؟ صعدت فوق. يلا. لا شوف هناك اكو ناس. اي اكو، يلا يلا، ما بقى شيء، ما بقى شيء، ما بقى شيء. شدي حيلك شدي حيلك. بعد بعد. هاي بعد باعي حسن صار منا. إيه. حصل على هذا الحجر. شنو هو؟ هذا احمر شنو؟ ها هذا الاحمر هذا مثل الفلفل يصير. صدق؟ ايه باع المنظر، باع. يروح يوقع على التليفون. باع البيوت اللي هناك ايش قد حلوة. خطوة. بس حلوة. إيه، توقع. يلا يلا هيا بنا، يلا نصعد. تقدرين منا؟ منا باعي، هاي بصفك اسهل. اي هاي اسهل، اسهل من ذيك. يلا نصعد منا. ايوه وقع. مو مشكلة سهلة. باعي هذا الكلب الهايسكي يخبط، ما اقدر اصور لان اخاف ما يقبلون عيب. ما رايح اقبل بعد. منا. هي منا منا، بس دقيقة خلي يروحون دول الناس. راح نصعد منا ونشوف. راح تقدرين؟ يلا حاولي على كيفك. ها كلبي بهاي، لازمي بهاي. يلا تعالي. يمي. يلا روحي. توقعي توقعي على كيفك على كيفك على كيفك. بس لا هسه هسه اقول لك، هسه اوقفي. صعدي صعدي. شوف عافتني وراحت، وظليت انا معلق هنا. شوف وين راحت؟ هناك رحتي. ها وبعدين بالنزله راح تحتاجيني، تحتاجين هاي حتى تصعدين بيها. بسيطة. سهلة. اصعد انا عادي. واخيرا صعدنا، اختصرنا الوقت كليته من هناك، صح؟ إيه. يلا نتوكل. يلا. من هون من هون من هون. يلا نتمشى، هسه الطريق احلى منا، مو؟ يعني احنا كنا هناك جوا، كنا هناك بالضبط جوا وصعدنا. صعد اول. شلون يعني؟ ماشي، هسه عندنا النزله، النزله راح تحتاجيني. دي روحي وحدك نزلي عاد. okay، انا ما علي بعد. ما علي يعني، okay، وراح تنزلين منه، ترى انا راح انزل منه. انا انزل منه. انا انزل منه. من انا انزل اني. ايه okay، ماكو مشكلة. راح تحتاجين، واحتمال نصعد صعده ثانية. احتمال صعده ثانية اكو همينه. اي خلي ببالك. فراح تحتاجيني همينه. okay، ها كليتها لين فزتك، مو؟ ها. وأنا فزتك بالصعدة. بالحظ، ما لا تسوي زين، ان شاء الله ما يجيك. اني لو ما مصعدها هواي احسن لي. لو مصعدك هواي احسن. وخالد جوا. انا جيت، انت ما جيتي؟ اشوف لنا مكان، انا حالة بالبرد يعني. بالبارد، اي باردة اي. خلينا نشوف مكان. شوفتهم الاشجار لونين. شوف yes، الاشجار لونين. مو انا لانه متعلم عليها هاي. ما تجي ببالي. الناس ما يعرفون. اي ناس ما يعرفوني. شوف الاشجار لونين. على الاشجار لونين هاي. شي. نصعد؟ شاكو ليش؟ اكو باب شنو؟ انت قلتي، مو قلتي باب اكو؟ إيه، بس نشوف يعني، ما اعرف. نجرب؟ اتوقع هاي باب. لا، هاي باب مسدودة، مسدودة، اي مسدودة. مسدودة؟ هي مسدودة، ما برتقاليه يعني مسدودة. لا عاد ننزل منها، اي هنا حجر، يعني ما راح تحتاجيني بنزله. ها انت على مود قلتي لي منها، لا يعني انا ما انزل منها. راح انزل منك. لا، منا منا احجار. ها؟ منا احجار، هناك سلس الطريق، هنا احجار او فوق الاحجار. صرنا عاليين هواية. ايوه. كلش هواية عاليين صرنا. صور صور قريب او تبين. اي ما تبين. إيش؟ يابا. بعد الهواء، بس بعد الهواء، بعد الاشجار. اي هواء. شو تسوي؟ صوري. تدري ايش دا اسوي؟ إيه. طبعا انا راح اقول لكم فد شغله. بما انه هنا ماكو مطاعم وانا عندي خبره. ماكو ولا مطعم، ولا مطعم هنا. شوفوا شول. انا مو قلت لك راح نجوع؟ اي. فاخذنا هاي الجنطه ويانا والاغراضات. فهسه احنا نسوي مرتديلا. تدرين واحدة لو اثنين؟ واحدة. خبزايه واحدة؟ ما اعرف طبعك، كل واحد حسب طبعه. اي فوالله هاي هيك، وجبنا ويانا مي، جبنا حاب، لين ماكو محلات، ماكو. زين وش نسوي؟ الله، باعوا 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 الاجواء، باعوا. هسه واحد اذا نعوجت رجله ونا وقع، شو يصير بيه؟ ها؟ شو يصير؟ كل شيء يصير؟ مجازفات حلوة، مو صح؟ حلوة المجازفات؟ حلوة. مسيطرة؟ bye bye، راح تطلع لك حية هسه. انا ما علي، شفت حية. وصلنا للقاع، للارض. وين كنا فوق؟ صار الدنيا ليل، صارت مغربية، واحنا بالاخير هو هذا المي اللي جابنا خطية، هم خوف الله عليه. هاي البيوت نفسها اللي صورنا لكم اياها من فوق، من كنا فوق، كنا هناك صورنا لكم هاي البيوت. شنو؟ تعبنا؟ لا انا ما تعبت. تعبتي؟ انت ما تعبين، شي تعبت؟ اسمع الاجواء. لهنا حبايب قلبي خلص هذا الفيديو، ان شاء الله يا رب يعجبكم. لا تنسونا بال like والاشتراك اللي ما مشترك بالقناه. انت شو تقوليهم؟ هاي شنو بس هيجي؟ ليش هيجي يعني البرد يبست من البرد، يبسنا. يلا انتظرونا بفيديو جديد ان شاء الله راح يكون بعد احلى من هذا، okay؟ ولا تنسوني انا اللي فزت. bye.